طاولة لكم مين؟ مرت اخوها، يلا مرت اخوها يلا. كنت عم لحمح مرت وحياة المصحف مرت اخوها. فضحتنا. بدي افضحكم، بدي افضحكم لو ما منشحة اجت لعندي وعلي الحلال بفوت على بيتها، مرت اخوها بفوت على بيتها والله بعمل هيك انفي من ريحة الشنة. يلا انت جبتي البلا لحالك. ايه تمام، بس لا تحكي عيب. بكره انا ما انقطعت من المي، انا لهلا بكره بس شوفها وحياة المصحف، وحياة المصحف بكره بس شوفها. لا لا هلا بدي دقدق القرايبينا كلهم، قول لهم هيك هيك شويت معي، هيك هيك شويت معي. هالمقنشحة اجت كبت لي المي، خشلت خشيلات كبت المي وراحت. لك حرام والله حرام. هنا حرام يحرم جلدهم عن عظمهم. مو بحلب ما في كهرباء ونحن عندنا طاقة شمسية. طاقة. فاجت هلا نحن هون بنشتري المي نور وإيمان، ما في مشكلة، الله عم يرزقنا. والله خجال مي ابو عبدو انت كريم وهي بتستاهل. ايه والله والله انا بخيل وهي ما بتشتهل، انا بخيل وهي ما بتشتهل. بتعرفي ليه؟ بتعرفي ليه؟ بتعرفي ليه؟ كذب. خوالي مو هيك القصة. القصة انه انا بكره بدي روح افطر بقى ادور على مين يعبي لي مي، وبدي ادفع هيك مصاري كومة هون مصاري السورية والله ما لها قيمة. بدي روح ادفع هيك كومة مصاري لعبي مي، بس والله كرمال اشو مصنة مصنة اجت خشيت خشيت. إيه خلص بقى بتضحكي بلا ما نعمل مشكلة. اعملي اعملي اسكتي بقى المليحك وصحن الحليب على وجهك. ها اسكتي. نعم مش قدك تنطري، انا بطلع على التيك توك بجيب لك حقهم. لا تجيبي لي حقهم، ليه اجت كبت لي المي؟ طيب بدها ترجع تغسل، ما لك علاقة. وحياة المصحف لألعة ما تجي. استرجي. وحياة المصحف لألعة. انا لا انت استرجي. وحياة المصحف لألعة، حلفت على المصحف. ما في. طول عمرها ريحة الصنة من بيتها طالعة، اجت لعندي صارت نظيفية كبت لي كل المي على الخشيلات. يا الله ما انبلعت الحبة معي، بسم الله عليك يا ابو عبدو. يا سيدة بطاطا عم نمزح لا تزعلي. لا أنا ما عم بمزح. نعم مش قدك تنطري، عم نقول عم نمزح، اسكت بقى. اطلعي شتين تنطري يعني. مش قدك مطنطر، صب لي حليب. ما في حليب. أبو عبدو مشان يرجع دمي تصطفل. أنا برجع لك دمك. خليني أموت.